نضاحة. ماشي عليه شوية. لا يا ماما انا سعان هوطي شوية. خلاص وطي شوية. لا يا بابا الجو حر انا هعليه شوية. عليه. لا يا بابا انا سعان هوطي شوية. ماشي وطيه. علي وطيع اعماض انا هوريك. بابا احنا نقلنا البوكي ده في الشارع. ايه ده لقيتوه فين ده؟ انا قلت ارجوني يا بابا خدي عشان نشوف مين اللي صاحبه. شاطره يا كوكي، لازم ندور على مين صاحبتها عشان ندهولها عشان حرام. ايوه بابا احنا عرفنا مين صاحبه البوك. عرفتي مين صاحبته؟ مين؟ ماما. ماما؟ الله، احنا ممكن نعمل فيها مقلب بقى وايه، نخبيه منها ونقول لها البوك بتاعك ضاع في الشارع وتنزل تدور عليه في الشارع بقى ونفضل تعيط. والله يبقى مقلب حلو، ايه رايكم؟ ماشي يا بابا هنعمل فيها مقلب. لا يا جون انا مش هعمل في ماما مقلب. لا يا بنتي خدي هنعمل مقلب. انت رخمه رخمه. ايه ده؟ مالك يا كوكي؟ مفيش. لا في حاجة، شكلك زعلانة، زعلانة ليه؟ الشمس بتاعت ده يا بابا وماما قالت مش عارفة فين، وعلى طول واخدة الشبشب بتاعها. شوف لك حل بقى يا بابا. شبشب ماما؟ وشبشب ماما ده يجي على قدك يا كارما؟ سيبيه عشان ما تضربكيش. أنا زهقت. مين ده؟ ألو؟ ازيك يا عمي؟ عامل ايه يا عمي؟ انا الحمد لله والله. ايه؟ انا ورثت 5 مليون جنيه؟ ايه ده؟ 5 مليون جنيه؟ خمسة جنيه؟ 5 جنيه يا عمي؟ ماشي يا عمي. طب ايه اقفل دلوقتي يا عمي، ها؟ ما تكلمنيش تاني، انا اللي هبقى اكلمك. ماشي؟ ما تكلمنيش تاني يا عمي. يلا سلام سلام. ايه؟ لا دول 5 جنيه بس. خمسة مش هاخدهم، مش هاخدهم اصلا. عامل بيهم ايه 5 جنيه؟ لا يا بابا احنا سمعناك بتقول 5 مليون جنيه. انا بقى اروح اقول لماما. بقول لك 5 مليون جنيه، ما تقول له. هاي بابي احنا عايزين نرجع امريكا تاني. لا لا عايز ارجع مصر. عايز تقعدي في مصر؟ لا انا عايز امريكا. عايز تروح امريكا ليه يا جوري؟ انت بتعرف تتكلمي اصلا امريكي؟ اه. طب اتكلمي امريكي كده. هشوف جوري يرحمكم الله. ها عايزين حاجه تاني؟ نو نو نو. انا عايز. عايز ايه؟ انا عايز شيبسي. ايه ده يا بلاوي يا بابا على شكلكم؟ ايه ده شكلنا عامل كده ليه؟ ده من البيبسي. من البيبسي؟ اه. يلا هو بص يا كوكي شكلنا عامل ازاي من البيبسي؟ مش انا شرب بيبسي تاني. ما انت بتشرب ايه يا جوجو؟ بيبسي. من وشك ما تغيرش ليه زينا؟ بابا ينفع تشد معايا الاستيك ده؟ اشد معاك الاستيك؟ اه. ايه تشد معاك ليه؟ طب اشد معاك الاستيك ليه؟ اوعي تسيبيه يا كوكي. لا. اوعي. بابا هيعمل ايدينا خضرا كده ليه؟ ايه ده؟ ايه اللي في ايدك ده؟ صح ايديك خضرا ليه كده؟ وانا كمان. ايه ده وانت كمان؟ ايه ده استنى وانا كمان كده؟ ايه ده؟ يا لهوي. ايه ده انا كمان خضرا؟ اه. ده من ايه ده؟ احنا كنا ايه النهارده؟ مش عارفه. يمكن من الملوخيه؟ صح. الملوخيه اللي عملت في ايدينا كده، مش هناكل ملوخيه خضرا تاني. ايوه. بص يا بابا فاضل اخر منديل في الكيس، انا عايزك بقى تجيب لي كيس بداله. ماشي هجيب لك كيس. هي المناديل بتخلص بسرعه ليه؟ مش عارفه. مش عارفه؟ ايه ده انت بتاكلي مناديل؟ اه. عشان كده بتخلص بسرعه، انت بتاكلي مناديل؟ امال هي بتتعمل بيها ايه؟ يا نهار اسود. بابا هو يعني ايه وهكذا؟ وهكذا؟ اه. وهكذا يعني وهكذا يعني وهذلك. مش عارفه يعني ايه وهذلك؟ لا. زي كذلك. زي قلبين. بجد؟ ايوه ما هم 3 اخوات، هكذا وهذلك وكذلك. الله اسمهم حلو قوي. يلا اسمهم حلو قوي. يلا 1 2 3. الله ليه بتتفع عليها ليه؟ شكلها وحش قوي كده. لا عينها.